أهلاً وسهلاً بكم. جيت نكمل لكم القصة اللي بديناها، قصة عامرة بالأحداث المشوقة، الغيرة، الأسرار، واللحظات اللي غادي يخليكم تعيشوا مع الأبطال لحظة بلحظة. يلا حضروا راسكم وخليونا نغوصوا في هذا الفصل الجديد من الحكاية. ناضوا واحد ورا واحد والفضول داخلهم باغين يشوفوها. روان غي خرجوا حيدة التام وهبطت الخطا من على راسها وعلات راسها في جدها وابتسمت الحجال. كل شي حل فمو فيها، كانت آية من الجمال بلا حتى نقطة ديال المكياج. خدات البيوضة واللون د العين الرمادي المفتوح من عند مها بريكانية، والشعر الكحل كيلمع طويل وقوي، والعينين كبار وواسعين مع الرموش الكحل بزاف، والنيف صغير ومقد من عند باها الله يرحمه، والفم صغير مع الشفايف منفوخين وحمرين من عند الله، وحنيكتها غوز ومنفوخين شوية. كانت ملاك اندماج بين الزين الأجنبي والعربي، بحال شي لوحة فنية مرسومة بإتقان. الجد والجدة سبحان الله، كل شي قالها وراهم إلا جوج، أحلام وشيماء اللي غيموتوا بالغيرة، ما كيبغيوش اللي حسن منهم. الجدة آية من الجمال سبحان الله، ربي يحفظك أبنتي، أجي خليني نعنقك. روان حطت المصحف وناضت عنقاتها. الجدة جمال وأخياق ودين، ربي يسخر فيك ويرضي عليك، أبنتي من اليوم الدار دارك. ما تحشميش، واللي بغيتيها ما عليك غير تنطقيها وجدك يحضرها. روان حسات بالأمان والحنان وكل حاجة زوينة في هذه اللحظة، وعرفت باللي العائلة هي كل شي. حنان ناضت وجلست حدها. وأخيراً تعرفنا عليك، مرحبا بيك بينا، فرحت بزاف والله من اللي غاتعيشي معانا. روان ابتسمت ليها، حتى أنا شكراً. ماضت مريم حتى هي وجلست حداهم، بالصح عجبني الحال والله، عندي بنت عمي بحال هكا، مرحبا بيك روان. شكراً. الجدة باقي ولد عمك واحد ما تعرفتش عليه، مسافر غدا يرجع من فرنسا. روان الله يجيبه على خير. مرت عمها اسناء وقيل عيان انتي وصحبيتك، طلعوا ترتاحوا الفوق. روان لا، بغيت غير نتوضى ونصلي. الجدة الله يتقبل ابنتي، وشافت في حفيداتها ماشي بحال شي وحيدين، لا صلاة لا عبادة، حاضين غي تصواب الشهر والمراية والدخول أو الخروج. روان بابتسامة الله يهدي الجميع. البنات حسوا بإحراج، هي زوينة وكتحمق ومحترمة راسها، وهم اللي عندهم الربع جمالها محيحين وما كيعرفوا الصلاة من رمضان لرمضان. شيماء كتهمس لأحلام، شتي جدة شكا تقول، حداها دابا أتبات تحس براسها. أحلام علاش مالها احنا حسن منها؟ شيماء شافت فيها بحل كتقولها غي كتكدبي على راسك. أحلام زوينة صافي. بقوا كيشوفوا فيها غا ياكلوها بعينيهم، حسدوها على كل شي فيها. هم بنات وعجبتهم حراك لشافها شي راجل أكيد أي حماق عليها. روان وسناء طلعوا في المصعد هم وحنان باش توريهم البيت. الدار كانت كبيرة لدرجة كبيرة حيث كتجمع العائلة كلها. الجد ما يبغيش العائلة تفرق، بغاهم يبقوا مجموعين حده.